اللهم يا من على العرش استوى ويا من خلق فسوى ويا من خلق فسوى ويا من يكبر الليل على النهار ويكبر النهار على الليل. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء وأنت الغني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس اللهم يا فارج الهموم ويا كاشف الغموم فرج همومنا ويسر أمورنا وارحم ضعفاءنا وقلة حيلتنا وارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وانصرهم على عدوك وعدوهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين. اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين يا رحمن الرحيم يا غفور رحيم. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. تحب العفو فاعف عنا. تحب العفو فاعف عنا. تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وتلاوتنا وصيامنا. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا. اللهم أعنا على الموت وسكرته وفي القبر وظلمته وعلى الصراط وظلته وفي يوم القيامة وكربته. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين.
الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد يا رحمن الرحيم توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم ارزقنا بالحسن الختام اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك وصلى الله على النبي الله أكبر